بما أني أنا أول مرة ألاقي هذا المسار، وصراحة مسار شاق ومتعب جدا، يعني بدرجة أخذ كل طاقتي، باغى منك كلمة تشجيعية. ما شاء الله. شوف، هذا المسار من أجمل المسارات اللي معنا زين، خاصة على حدود مسقط. هذا مسار طبعا درجة سعار 620 درجة. زين، اول شيء ما تبتدي الزين، تبتدي لما تطلع على فوق، بعد تبتدي على اول درجه تكمل الى 28 درجه، بعد تنتهي، بعد تطلع فوق لما توصل الى مركز الاتصالات. هذا المكان هذا طبعا من اجمل المناطق، غير ان نشرف على منطقه مسقط، ونفس الحاجه نشرف عليه مشى الجفنين وعلى الرسيل وعلى مناطق السعال زين والقرى الجميله. وهذا بالامانه مسار جميل. انت جيت الحين اول مره، بعدين نفس الشيء صدقنا تجي مره ثانيه والثالثه والرابعه ان شاء الله تعالى، ونحن لها ان شاء الله تعالى.